المطار راح يا ولاد، راح المطار، راح مطار نفتيم راح. يا رب يا ولاد، مطار نفتيم راح. يا رب يا الله. يا رب يا الله. يا ولاد ما دير. الله اكبر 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 الله اكبر. خش للمطار، دخل مطارنا، لمطارنا دخل يا ولاد. لا مطار، لمطارنا دخل. لا المطار ده ينعم تحرك 200 المطار. يا رب الله. يا